السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير كما العاده. الهلا يخطيكم عليا. شكرا بزاف على اللايكات اللي خليتهم ليا في الفيديو الاخير. هذاك الفيديو بديتو والله العظيم حقيقي 100%، ما فيه لا زيادة لا نقصان، حيت كنت غنصور صدقت وليت صورت وقلت واجب عليا ندير الفيديو كما بديتو كما كملت كما بديتو، يعني خصني نكملو معاكم. هو كانت اصلا رسالة بغيت نوصلها مني انا ليكم، من خوتكم اللي وقع لها واحد الموقف نشاركو معاكم. شكرا للناس كاع شاركوا معايا المواقف اللي déjà واقعين مع ولادهم. كانت الناس بزاف واقع عليهم بحالي انا كانت هذه اول تجربه ليا، حيت جاتني في شكل وجاتني غريبة شويه، ولكن راه من ناحية التعليقات اللي جاوني راه بزاف ديال الناس واقع عليهم اكثر مني انا. ربي يحفظ لكم وليداتكم، وشكرا لكم بزاف على اللايكات ديالكم اللي هنا يخطيكم ليا. شكرا لاي وحده حيت من الوقت ديالها وخلات لي البصمة ديالها الزوينه، الله يخليك الله يخطيكم عليا، حيت البصمة كتلعب دور كبير بزاف يعني في الفيديو. هادشي اللي كاين. المهم انا اليوم ما غاديش نبدا معكم لا بشقه لا والو. انا عندي واحد المشكلة حتى الماريو ديالي اللي صايبتو كنت déjà بارطاجيتو معكم فاش كنت كنصلح في الدار، ما عندوش البيبان من داك التاريخ، يعني من الصيف لدابا ما عندوش لا بيبان لا والو، وتيدخل لي الغبرة. وكنت حاطه فيها القفيطنات ديالي وقلت علاش لا ما نديرهمش في الشنطه، راه اختكم مسافرة ما والو، راه عرفتي شي عام ما سافرتش، يعني بالحق كنت مشيت واحد 3 ايام للبلاد ديال راجلي وجيت، ولكن ماشي داك التسافير اللي موالفين كنسافروا موالفين، يعني كنمشيو كناخذوا واحد الوقيته وكنحسوا بواحد التغيير، لكن كنا مشينا مزروبين وجينا مزروبين، كان عندنا واحد الغرض تما وجينا. هادشي اللي بغيت نقول لكم، ما مسافرة حتى شي حاجة غير القفيطنات بغيت نحطهم في الشانطه ونسد عليها وندير لها شي قلع هكا نغشيها. نتوما كديروا لها قلع، داكشي علاش كتشوفوا راها دايرة باقا زعما كاينه نقية. المهم غادي نبدا نستف انا هادشي، غنبدا نستف هادشي نقادو ونحطو. غنطويه مزيان. هاد القنفيتين ديال الموبرا هذا عزيز عليا، عرفتي زعما شحال باش دايرة انا مده طويلة باش درتو، ماشي زعما عاد درتو ولا شي حاجة. وداك الخياطة اللي كنخيط عندها الحجابات هي اللي كتخيط ليا هادشي وكدير لي الصاله زوينة صراحة، كدير ليا لتحت كنبغي يكون عريض بزاف كديروا ليا صراحة هي. وبالنسبة للاخوات اللي بغاو النمرة ديالتها والله العظيم الا سولتها وما نكذبش عليكم قلتها ليها، ما كنتش اصلا قايله لها واش عندي قناة، وقلت ليها شو كي درت لي الطويان هذا، قلت ما كنتش قايله لها عندي قناة وانا نقول لها، قلت لها المهم عندي واحد القناة وهكا، واش وراه الاخوات شافوا الحجابات وعجبوهم، واش ممكن نعطيهم النمرة ديال التليفون ديالك تواصلوا معاك تمشي عندهم، حيت هي ما عندهاش المحل ديالها. قالت لي لا اختي ما تعطيهمش النمرة، قالت لي عرفتي شنو كاين، هي اصلا باقا غير بنت ما مزوجاش وداك الشيء، وعرفتي الوالدين وهذا ما غيبغوش والديها النمرة ديالها تولي عند كل شيء، راكم نتوما عارفين اللي كاين. صراحة ما بغاتش، قالت لي لا ما بغاتش هادشي اللي كاين. والله وكتجي عندي للدار ما عندهاش شي محل، وكان عندها محل كون عطيتكم l'adresse ديالها ومشيتو عندها، ولكن للاسف ما عندهاش محل هذا ديال التحتاني ديالها، ولكن ما عندهاش شي محل. كتجي عندي وهي اللي مخيطه ليا هادشي كله هذا، والكحله كحل خيطاتو ليا واحد الخياطة اخرى، هادي اللي غنحتاجوها هنا للدار. وقفيتنات الاخرين خليتهم، الاخرين خليتهم كنلبسهم، اللي جا عندي هكا شي حد راه غادي يلبسهم. وحاجه اخرى عاوتاني الصوت اللي خلعكم راه ماشي الصوت ديالي، هذا خايب، عرفتي شحال كيدير ديال سميتو ديال هادشي اللي لاصق فيه، واو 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 كنحملوش. قلت لكم ماشي الصوت ديالي هذاك اللي كان فاش كنت كندير المونتاج. انا كان راجلي جا لقاني كندير في المونتاج وباغي يتفرج وداك الشيء، وقال لي شحال ديال الوقت وتسالي، قلت ليه 5 دقائق وغنسالي نسجل الصوت بالزربه وهذا. وملي سجلت الصوت المشكلة تما خسر لي وخصني نعاودو، ما قدرتش نعاودو حيت راجلي صافي داز معاه 5 دقائق صافي ما يمكنش اللعب، وخليته. قالوا لي بزاف ديال الاخوات راه كنا كنتفرجوا بليل وتخلعنا، ما عرفتش شنو وقع لي كاع داك النهار. ديروا هنا حيت كيطلع. وبالنسبة لهذا شنو نقول لكم، بالنسبة للفيديو اللي كنت درت فاش كانت عندي صاحبتي وداك البطاطا اللي درت وداك الشيء، شوفوا كانت بزاف ديال الاخوات قالوا لي شعرك كيبان، وحده قالت لي وانت دايرة الحجاب وشعرك كيبان. راه ماشي شعري هذاك هو الشال كنت دايرة، بغيت نوريه لكم. هذا شتو، هذا راه هذوك الشعيرات اللي هابطين من هنايا كيسحبهم الشعر. لا راه هذا هو الزيف اللي كنت دايرة، وكان كيبان لكم بحال راه شعر ديالي. لا راه ماشي شعر ديالي، هذا الزيف اللي كنت دايرة، داك الشعر كنت دايرة مع داك اللبسه اللي كنت لابسه وكيسحب لكم الشعر ديالي. انا كنت كندير في المونتاج وبان بحال الشعر ونقول ماشي مشكل غير خليه بلا ما نقطع اللقطة، حقاش كنت كنطيب وداك الشيء. ولكن ها نتوما راه غير هذا الشعر هذا. جات الوقت اليوم نجاوبكم الاسئلة ديالكم. بزاف ونكمل هذه حتى هي ونجمع هادشي ونمشي نديرو في الماريو فوق. حتى انا الماريو عندي كبير، درت الماريو كبير نيت على قد الطول ديال البيت، جاني كبير بزاف. نطوي هذه حتى هي ونوض ديك الساعة نوجد معكم واحد ندوز معكم واحد الغديوه ساهله ماهله. داك الغدا شكون اللي عارف هاد الثوب هذا ديال الموسلين؟ عجب الماما مسكينه، عجبها، هي اللي شراتو ليا ديك الساعة ب 350 درهم. هاد الجوج تكشيطه وديالها ب 350 درهم وصافي. وندير هادو في هاد الميكه هذه. ندوز نمسح هاد السكان بالزربه تا هما شوفوا كيولاو بالغبره. عرفتي انا قلت لك ما عنديش، حيت ما عنديش البيبان، والله الا كلشي تغبر. غادي نمسحهم شحال ما كنهزهم تبان ليا كلهم مغبرين. قلت اليوم هاد الصبحية نمسحهم، هاد الوقيته ما عندي ما يدار نمسحهم ونرجع. وكل صباح لابد كندخلوا للكوزينه باش كتوجدي الغدا. كتعجبني داك الروتين اللي كيدار يوميا. اليوم ان شاء الله بغيت ندير غدا بلا لحم بلا حتى شي حاجة. داكشي اللي شي وقت اللي دخلت الكوزينة ماشي مشكل، ما كاينش داك اللحم هادشي الطياب. هادي وصفه معروفة ديال الفلفله الملونة اللي غادي نعمرها ان شاء الله بالروز. قطعت البصله تمايا، درتها انا دايرة فيها الطويجين هذا. هذاك الملونة باش كتجي زوينة وما كتحلش، ماشي بحال الخضرة ما تنشويها ما والو، تبقى شاده باش تبقى شاده ليا الروز. وغادي ندير واحد الكمية ديال المطيشه مزيانه، حيت كتبغي هي la sauce تاع المطيشه، تداري تيبغيو هما داك la sauce ديال المطيشه. والعجينه راه هي تمايا تعجنات وغادي نتكورها ونقرصها العجينة لابد حتى هي منها. الدقيق اللي تندير انايا هو هاد الدقيق ديال القمح الكامل، كيجي زوين بالنخاله ديالو كيجي زوين. وغنرجع نعاود معاكم نكمل معكم ان شاء الله الطاجين. شكون اللي بحالي اللي ما عندوش شي جدول؟ انا ما عندي حتى جدول. انا كنتكانا ليا كندير الحاجة غير هو بحال البارح بالله كنتقدى، لا كانت بحال الفلفله هذه ما تناخذهاش بزاف اصلا غالية، تنستخدموها هي اللي كنت بغيت نعمرها بحال هكا بالروز. الروز اللي راه درتو كيتسلق عادي وبالماء وداك الشيء، بقى حتى كنبقى حتى كيوكح يعني، وكندير فيه الخرقوم وكندير فيه المعدنوس والملحه، الملحة اصلا تسلق بها، وكندير ابزار وسكينجبير. صافي هادشي اللي كاين فيه، ونعمر به الفلفله. هاد الاكلة راه معروفة، كنت درتها في داك الفيديو فاش عقلت وكنت ما باش ندوزو غير هضره، ودرت فيها هاد اللقطة هادي وصافي وداز. ولكن الاخوات قالوا لي عافاك لما دوزيها معنا، ونيت صاحبتي راه ساكنة في اسفي، ومن هنا تحية كبيرة لها اختي مريم، ودارتها وكانت دوات معايا وقالت لي كيفاش كديري لها. من تما فهمت انا باغيينها الناس، وانا قلت علاش لا ما رجعش هاد الفيديو هذا، رجع نحطو. غادي نبدا نعمرها بالروز ونحطها، نديرها في الطاجين هكا. الروز هنايا راه غادي يشيط ليا، وانا فاش كيشيط ليا الروز تقدروا تعمروا بها القرعة الخضراء، تقدروا تعمروا بها. كتعجبني الخضرة اللي كانت معمره، ما عندي لا قرعه خضراء لا والو، غنشدها غنعمر غير مطيشه. المهم فاش تقلت ليا البصله راه مشيت زدت ديك la sauce ديال المطيشه، ما كنديرش مطيشه الحك، كندير غير la sauce كثيرة ديال المطيشه، وضروري من هذاك الزيت باش الزيت باش كتقلى البصله، الزيت، وكندير هكا التحميره، البزار، سكينجبير والملحه. انا القزبر حبوب كنديرو في الماكلة كيجي زوين، قزبر حبوب في الماكلة. نعمرهم ومن بعد راه تنقوم بالموس باش كيدخل لهم داك la sauce. صراحة تجي اكله زوينة. هي راه انا موالفه تنعمرها هكا، كتكون الكفتة كنعمرها بالكفته، وانايا هاد النهار ما بغيت ندير الكفتة لا والو، عرفتي داك الشيء ديال اللي سمعنا على اللحوم، وكتجي هكا دابا حتى هكا كتجي زوينة. ايوا صافي غنعمر بها وغادي نقص الطاجين. هنا راه كان فاض ليا في البوطه، نسيت ما درتش ليه معلقه، هو يفيض ليا الطاجين تيفيض، ولكن صراحة الطياب ديالو زوين. انا ما بغيتش نديرها في كوكوت لا في والو، كوكوت كتحل، واخا مريم جربتها ما تحلتش ليها، ولكن انا ما نعرف. المهم مولفاها انا هكا في الطاجين. ايوا صافي هادشي ما كان، اكله ساهله ماهله بالزربه كتوجد، ومن بعد عاد كتبدا الاشغال ديال الكوزينة. من بعد ما كنتغدى انا عادة فاش كنجفف، عادة فاش كندير شحال من حاجة، انا عزيز عليا هكا ندير الحاجة تيكونوا خارجين داين نجف على خاطري، خصوصا الزليج ديالنا حنا راه تيزلق، عرفتي صعيب بزاف بالنسبة للدراري. داكشي علاش انا دايرة داك الزربيه ديال ال couloir تما. فكرتوني، كانت واحد الاخت قالت لي زربيه ديال ال couloir وريها ليا، سمحي لي اختي، سمحي لي بزاف، دابا نوريها لك ان شاء الله في الفيديوهات الجايين. سمحي لي ما نديرش مني قلة الصواب، عافاك ما تقلقيش مني. وراه كتشوفوا تما درت شوية ديال المرقه باش يطيب فيه، زعما بللت باش يطيب، باش ياخذ الطياب ديالو، هي بالزربه اصلا تطيب. وهذيك الزربيه ديال ال couloir سولوني عليها الناس، ومنين خديتها راه هذيك شريتها ب 300 درهم، كتبت 300 درهم، صدقات ليا زوينة، والله الا صدقات ليا زوينة. كنت شاده وحده ما عرفت ب 150 درهم كتفرتت، وهذه ما كتفرتت ما والو، وما كيبان فيها لا وسخ لا والو، كنصبنها يعني دات ليا مده طويلة. كنت خديتها من واحد المحل هنا في الضحى، وهي داك المحل راه ساد دابا ما بقاش كاين. وها نتوما كتشوفوا الطاجين من بعد ما طاب، راه تنخلي فيه انا شوية ديال la sauce، وحنت علاش؟ حيت الدراري ضروري ليهم من داك la sauce تيبقى يغمسوا فيها وما تياكلوش بالخبز، كيشدوا غير داك الروز كيخلطوه مع la sauce كياكلوا. والغديوه راه جات زوينة الحمد لله، جات غزاله في داك الطاجين. وباقي كنعقل حنا من كنا صغار ما كناش كنديروها الفلفله الملونة، كنديروها الفلفله الخضراء، كنديروها في الكسكاس من الفوق، كنعمروها ودار في الكسكاس، ولتحت كيكون داك la sauce اللي كطيب بالبخار كتجي فنه. ايوا من بعد كنوضوا الاشغال اللي خصنا ضروري نوضوا ليهم، جميع المواعين وال potager كيتحك والحيوط كيتحك والفران كيتحك، المهم كل حاجة كنعطوها حق ديالها. وكنتمنى صراحة هذا الفيديو يكون كيحفزكم، والفيديو يعطيكم شوية ديال الطاقة. كنبغي فيديوهات يكونوا كيعجبوكم ويكونوا كتونسوا معايا وكتدوزوا وقيته زوينة. هادشي اللي كنتمنى من الله سبحانه وتعالى، والله يخطيكم عليا صراحة نعم الاخوات، انا كنقولها وكنعاود نقولها. وغنقول لكم هنا الفيديو ديالنا راه صافي قرب يسالي، هادشي اللي كان فيه وما كانش فيه شي حاجة اخرى. نصدروا ان شاء الله مازال الجديد جاي لقدام الا بقينا حيين. وما تنساونيش بالبصمات ديالكم الزوينة اللي تيفرحوني بزاف بزاف بزاف، ما تصوروش شحال كيفرحوني، ومن تعليقاتكم اللي كيدعموني. وهنا غنقول لكم احبكم في الله، استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، وما تنساونيش. شكرا لكم بزاف، حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.